مرحبا أصدقائي. دائما مع غدياتنا في الدرس ديال لا فيسكاليتي سيمستر 5 وكنهضروا على لامبو سور لي سوسيتي، وخدام لكم على واحد الطابلو اللي كيلخص ليا كيفاش كنحسبوا الكالكول ديال ريزولطا فيسكال. يعني كنشوفوا لي شارج نون ديديكتيبل كيتسموا دي ريانتيغراسيون كيتزادوا، ولي برودوي نون امبوزابل اللي كيتسموا لي ديديكسيون كيتنقصوا. شرحت لكم بالديتاي شنو هو هادشي. كنذكر بان هاد لي ريانتيغراسيون اللي كنوريكم شحال من حاجه شرحتها لكم باللوجيك ممكن تفهموها لروسكم، يعني واخا ما تكونش في هاد الطابلو ممكن تستنتجوها. وعاد باش اللي بغى يتعمق اكثر راه ما يمكنش نديرو كاع لي ريانتيغراسيون وكاع لي ديديكسيون في هاد الطابلو هذا. خصكم تمشيو للكود جينيرال دي زامبو، تمشيو للكود جينيرال دي زامبو وتشوفوا كاع يعني لي ريانتيغراسيون المحتملين، وتشوفوا كاع لي ديديكسيون اللي هما محتملين، وتشوفوا حتى البروف ديالكم اللي على حساب لي بروفيسور اللي عندكم كيفاش كيخدموا معكم ولي كا سبيسيال اللي كيخدموا معكم. اذا هنا غنشوفوا حنايا غير بعض يعني لي ريانتيغراسيون اللي مشهورين ولي ديديكسيون اللي مشهورين غنخدموا عليهم باش تفهموا غير لا لوجيك. و ابري مع لي زيكزيرسيس ومع يعني التمارين ومع لي زيكزامان اللي غتخدموا مع لي بروف ديالكم راه غتزيدوا تفهموا اكثر وغتزيدوا تعمقوا اكثر في هذا الشيء، وغتزيدوا تعرفوا دوطخ يعني ريانتيغراسيون اللي نكون انا ما قلتهاش لكم. صافي. دونك حنا مازالين في ريانتيغراسيون. كاين عندنا شنو كنديروا ثاني؟ كاين عندنا ريانتيغراسيون دي مونطون دو لا TVA si la charge est déductible en hors taxe mais elle est comptabilisée en TTC. دونك شنو هو هنا؟ دابا هنا عندنا حنا واحد لا شارج مثلا achat de marchandise. دونك achat de marchandise كندخلو النيت كوميرسيال لو ديرني نيت كندخلوه hors taxe ياك. دونك حنا هو كيكون ديديكتيبل hors taxe يعني فيسكالمون اكسبتي hors taxe. كتنوض نتا كتدخلو تي تي سي يعني هذاك المونطون ديال اشا د مارشانديز كتدخلو تي تي سي يعني كتدخل تيفيا ما كتدخلش لوغ تاكس، كتزيد عليها تيفيا وكتدخليه تي تي سي. يعني هذاك الجزء ديال تيفيا اللي زدتي باش كتغونفلي لي شارج، يعني بحال انت كتبغي تغونفلي لي شارج تهبط الريزولطا ديالك. حنا هذيك التيفيا اللي انت زدتي على هذاك المونطون اور تاكس كنزيدوها لك مع لي ريانتيغراسيون، يعني هذيك التيفيا اللي انت حسبتي كنعتبروها شارج نون ديديكتيبل وما من حقكش تنقصها وانت ناقصها، يعني كنزيدوها لك مع لي ريانتيغراسيون. داكوغ. دونك مثلا اشا د مارشانديز ولا هادي كتكون اور تاكس ولكن انت كتدخلها في الكونطابيليتي بالمونطون تي تي سي. حنا هذاك المونطون اور تاكس راه ديديكتيبل ماشي مشكل، ولكن هذيك لا بارتي اللي زايده ديال تيفيا نون ديديكتيبل. دونك كنزيدوها لك مع لي ريانتيغراسيون. كنظن هاد ليكزامبل راه سي كلير واضح. عندي ايضا لي شارج كونستاتي دافونس. دونك هاد لي شارج كونستاتي دافونس كيكونوا في parmi les travaux de fin d'exercice اللي كيكونوا في 31/12 في لا فان داني، وكيتسماو لي travaux de régularisation des produits de charge. لي شارج كونستاتي دافونس هما دي شارج اللي ما محسوبينش على العام اللي حنا خدامين فيه، هما دي شارج اللي محسوبين على ليكزيرسيس سويفون. داكوغ. دونك باغ ابليكاسيون هذاك البرانسيپ ديال سبيسياليزاسيون دي زيكزيرسيس خاص كل شارج يكون غاتاشي مع ليكزيرسيس اللي هو ليه. دونك حنا شنو كنديرو؟ كتكون مثلا عندنا واحد لا شارج تابعه للعام الجاي وحنا كندخلوها مع هذا العام، دونك كتسمى اون شارج كونستاتي دافونس. مثلا بحالاش؟ بحال مثلا المثال اللي كاين بزاف هما لي زاسيورونس. مثلا اسيورونس كتخلص مثلا باغ تريمستر، يعني كل تريمستر كتخلص واحد لاسيورونس. اذا كتكون مثلا عندك انت مثلا تريمستر ديال عندك مثلا شهر 11 وشهر 12 وشهر 1 ولا مثلا 12 و1 و3. يعني انت كتجي انت كتكونطابيليزي المونطون ديال هذيك لاسيرونس ديال مثلا كدير 3000 درهم، وهذيك 3000 درهم فيها 3 شهور يعني كتخلصها على 3 شهور، ولكن هذيك 3000 درهم
اللي خلصتي انت في البدايه ديال شهر 12 ديال ديسمبر، هذيك لاسيغونس راه في هذا العام راه صالحه غير في لو موا 12، ولكن في لو موا 1 و لو موا 2 دخلنا في العام الاخر. يعني اللي هي ديدكتيبل ومحسوبه على هذا العام اللي حنا فيه غير 1000 درهم، وديك 2000 درهم اللي بقات محسوبه على العام الاخر. يعني نورمالمون في الريغولاريزاسيون كان كونستاتيو هاد الشارج كونستاتي دافونس كنحيدوها، وحتى كان العام الجاي يعني في لو 1 جونفي عاد باش كنديروا لا كونتر باساسيون. دونك هادشي راه حنا خدمناه في اس 2. دونك الخلاصه ديال هادشي كامل هو بان عندنا واحد لا شارج ديال العام الجاي وحنا مدخلينها على هاد العام. تقدر مثلا انا كنخلص واحد الويي، غنخلصو مثلا، غنكري واحد اللوكال، واحد المغازه غنحط فيها السلعه ديالي، غنكريها غنمشي في شهر 11 غنكري هذيك المغازه، وغادي نكريها مده عام، وغنبقى نخلص حتى لا فان ديال المواديس ديال العام الجاي. اذا هي عام. دونك انا كنسبق هذاك المونطون ديال الويي، كنجي انا في لو موا 11 كنخلصو صافي، وكنكونطابيليزيه. دابا ملي غنجيو اناليزيو غنلقاو بان شهر 11 وشهر 12 راه محسوبين على هذا العام، ولكن من شهر 1 حتى لشهر 10 ديال العام الجاي راه محسوبين على العام الاخر. يعني هادوك لي مونطون، يعني المونطون الا حسبناه على هادوك لي موا، هادوك لي 10 موا راه كيتعتبروا شارج كونستاتي دافونس، يعني مصاريف انت درتيهم في هذا العام سبقتي. دونك حنا هادوك الشيء اللي هو كونستاتي دافونس كنعتبروه دي ريانتيغراسيون، يعني دي شارج نون ديدكتيبل. صافي. اذا غنكون دابا ساليت معكم واحد المجموعه ديال لي شارج نون ديدكتيبل، كما قلت لكم راه غتلقاو لي بروف ديالكم ولي كور اللي عندكم زايدين فيهم شي حوايج. المهم كيبقى لو ميم نفس اللوجيك. يعني واحد لا شارج باش تكون ديدكتيبل خصها تكون جوستيفي بواحد لا فاكتور، خصها تكون يعني ما تكونش اكزاجيري، يعني يكون المونطون معقول. خصها ما تكونش مثلا شي حاجه في الكلاس 2 وحنا مدخلينها مع الكلاس 6. خصها مثلا دونك كاين بزاف ديال لي كونديسيون باش انها تكون ديدكتيبل. سينو الا خالفتي هاد لي كونديسيون فهنا انت كتولي داخل في انك دير شي حاجه اللي نو اكسبتي. دونك لا شارج خاصها تكون doit être engagée pour les besoins de l'exploitation. يعني ما ديرش ليا واحد لا شارج اللي ما عندهاش علاقه بالمهنه الاساسيه ديال الشركه وبالخدمه، كتجيب ليا شي شارج اللي ما داخلاش في لو طرافاي ديالنا. doit être enregistré en comptabilité. يعني لا شارج خاصها تكون مسجله في الكونطابيليتي، ما تجيش دخل لي انا واحد لا شارج اللي ما داخلاش في الكونطابيليتي. elle doit être engagée au cours de l'exercice كما قلت لكم. يعني هاد لا شارج خصني نكون استهلكتها في خلال السنه، ماشي ما غنستهلكها السنه الجايه وكنسجلها دابا. il doit se traduire par une diminution de l'actif net. يعني هاد لا شارج ما تكونش واحد لا شارج اللي هي فيكتيف خياليه، نو، خصها تكون واحد لا شارج اللي كتهبط ليا من الباتريمون دو لونتربريز. دونك هادو parmi لي يعني كنقولوا parmi لي شوز اللي كنقولوا بان هاد لا شارج راها سي اون شارج كيف كنقولوا ديدكتيبل. يعني نتوما كتطبقوا غير واحد لا لوجيك، كديروا غير واحد لا لوجيك، وهذيك لا لوجيك هي اللي غتبين لكم على هذيك لا شارج واش راها ديدكتيبل ولا نون ديدكتيبل. دونك خاص تكون واحد لا جوستيفيكاسيون، خاص تكون يعني تابعه لهذاك ليكزيرسيس اللي انا فيه، خاصها تكون داخله في لانتيغي ديال لا سوسيتي، في المصلحه ديال لا سوسيتي. يعني وخاصها تكون واحد لا شارج اللي كاينه، يعني ما تكونش واحد لا شارج لي غيال. داكوغ. يعني هاد لي كونديسيون كاملين خصهم يتحققوا. غير واحد الكونديسيون الا ما تحققاتش
راه ما كتبقاش كتولي شارج نون ديديكتيبل كنزيدوها مع لي ريانتيغراسيون. مي افيك لي زيكزيرسيس غيبانو بزاف الامور. دابا غنمشيو لي برودوي نون امبوزابل. لي برودوي نون امبوزابل يعني لي برودوي نون امبوزابل يعني ما خاصكش ديكلاريهم، يعني ما خاصكش ديكلاريهم في لا فيسكاليتي. يعني انت كتكون زايدهم مديكلاريهم، حنا كنقصوهم عليك، يا اما كتغلط ولا ما كتعرفش ولا المهم كيتسماو دي ديديكسيون كيتنقصوا. يعني لي برودوي ما كيكونش عليهم لياس، يعني هادو دي برودوي لي لا سوسيتي il ne paye pas لياس بوغ هاد لي برودوي نون امبوزابل، كنقصوهم باش نحسبوا الريزولطا فيسكال كيتسماو دي ديديكسيون. بحالاش بحال لي ديفيدوند. لي ديفيدوند هما الارباح اللي كتاخد الشركه على الاسهم اللي عندها في دوطخ سوسيتي. دونك الا كانت هاد لا سوسيتي منين جايوني هاد لي ديفيدوند يعني كتخلص لياس، الا كانت كتخلص لياس اذا هادوك لي ديفيدوند ما محسوبينش، كيتعتبروا دي برودوي نون امبوزابل. علاش؟ لان ديجا كاينه واحد الغوتوني على سورس ديال 15% كتمشي من هادوك لي ديفيدوند. يعني هذيك الشركه كتاخد لك من الاصل كتاخد لك واحد 15% وكتفيرسي لك لياس الديفيدوند نت. يعني هذاك الغوتوني على سورس ليبيغاتوار دو تو امبو، يعني كتحررك من اي ضريبه. بالتالي الا كانت واحد السوسيتي ماروكان يعني كتخلص لياس، اذا ما كتخلصش يعني هاد لياس على لي ديفيدوند، يعني ما كيدخلوش مع لي برودوي امبوزابل. يعني الديفيدوند اللي كيكونوا على الارباح ديال واحد الشركه كتخلص لياس كيكونوا برودوي نون امبوزابل كيتنقصوا صافي. وحتى لي ديفيدوند اللي كيجيونا من ليترونجي اللي كيجيونا من برا، يعني واحد السوسيتي عندها دي زاكسيون على برا وكيجيونا دي زاكسيون، دونك هادوك لي ديفيدوند كيتعتبروا برودوي نون امبوزابل، يعني كيتناقصوا مع لي ديدكسيون. داكوغ. وكاين عندي حتى لي ديغريفمون دامبو. ديغريفمون دامبو هو ان لا سوسيتي يعني الدوله كتقول لك بانك انت راك خسرتي معنا الفلوس، خلصتي لامبو بالزايد. دونك خلصتي لامبو بالزايد، دونك الدوله ما غاداش تعطيك فلوس تفيرسيهم لك، ولكن كتقول لك مني تبغي تخلص لامبو هذاك المونطون اللي انت كتساني نقصيه، يعني كيتعتبر حتى هو برودوي نون امبوزابل. داكوغ، برودوي نون امبوزابل مع لي ديديكسيون. وبهاد الطريقه كتفاهم هي وياك. كاين عندي لي بريم داسيرونس في ديجا فيرسي اون كا دو رياليزاسيون دو سينيستر دي سي. دونك هذه كنت سبق وشرحتها في لي ريانتيغراسيون، قلت لكم بان لو ديريجون ديال واحد السوسيتي كيبقى يخلص دي بريم داسيرونس في، ولكن على الا مات هو لونتربريز لا سوسيتي كتستافد من واحد التعويض، من واحد التامين كيجيها واحد الربح. دونك هادوك لي بريم داسيرونس اللي كيكون كتخلص لا سوسيتي او بروفي ديال على لا تيت دو سون ديريجون كيكونوا نون ديدكتيبل، يعني ما كيتزادوا عليك، يعني ما كيكونوش سو سون دي شارج نون اكسبتي فيسكالمون. حتى كيموت كيجيب الله وكيموت هذاك لو ديريجون، يعني كيوقع لو سينيستر، يعني كيموت هذاك لو ديريجون وكيجي هذاك الربح، هذاك البروفي، هذاك البرودوي اللي كيجي ما كنديكلاريوهش كامل، يعني كنديكلاريوه منقوص منه، كنحيدو هذوك لي بريم اللي كنا ديجا فيرسينا باش ما نضيعوش فيهم. يعني هذوك لي بريم اللي كنا ديجا فيرسينا ملي كان داك السيد حي كنحيدوهم، يعني كيتعتبروا كوم دي برودوي نون امبوزابل. وهذاك الربح اللي كتستقبل، هذاك التعويض اللي كتاخذ الشركه ما كديكلاريهش كامل، نو كديكلاريه منقوص منه هذوك لي بريم اللي كنا ديجا فيرسينا، وهذاك المونطون ديال هذوك لي بريم ديجا فيرسينا كيتعتبر برودوي نون امبوزابل، محيد من هذاك البرودوي بروت اللي كيجينا صافي. اش عندنا عاوتاني؟ عندنا déduction de la TVA si la charge est déductible en TTC
mais elle est comptabilisée en hors taxe. Comptabilisée en hors taxe. هنا كتكون لا سوسيتي هي اللي مخسره راسها. لا سوسيتي هي مزايده على راسها في لي شارج. يعني مثلا الدوله واحد لا شارج واحد لوبيراسيون ما خاصكش دير عليها حتى تيفيا. يعني خاصك تدخلها انت تي تي سي. انت خاصك تدخلها تي تي سي وانت انت كتحسبها اور تاكس. يعني ملي كتحسبها اور تاكس هذيك المونطون ديال تيفيا انت ما مستافدش منها. يعني ديك المونطون ديال تيفيا انت ما استفدتيش منها. بحال كتزيد على بحال ما مستافدش من هذيك المونطون ديال تيفيا. اذا حنا هذيك المونطون ديال تيفيا كنزيدو نقصوها لك باش كتستافد منها. داكوغ. دونك غنعاود. يعني عندك واحد لا شارج واحد لوبيراسيون اللي هي نورمالمون ديدكتيبل تي تي سي. يعني خصك تدخلها تي تي سي ولكن انت دخلتي غير اور تاكس. يعني ما استفدتيش من واحد التيفيا وبالتالي هذاك المونطون ديال التيفيا اللي ما استفدتيش منه كنعاودو نقصوه لك باش تستافد باش ما تخلصش بوكو دامبو. كاين عندي لي برودوي كونستاتي دافونس. لي برودوي كونستاتي دافونس بحال لي شارج كونستاتي دافونس غير هما هنا هذا سي ان برودوي. هذا سي ان برودوي اللي ما عندوش علاقه بهذا ليكزيرسيس اللي حنا فيه دابا. عنده علاقه حتى العام الجاي ولكن انت ديكلاريتيه في هذا العام. دونك بحال غتزيد على راسك لي برودوي وغتخسر. دونك حنا هذاك البرودوي اللي هو كونستاتي دافونس كنقصوه لك. بحال هذيك اللوكاسيون اللي قلنا مثلا انت دابا اللي عندك المغازان ديال لا سوسيتي وهي كارياه لشي واحد وهذاك السيد هو غيخلصوا ليها مثلا في لو ديبيو ديال الموا 11 بوندون واحد العام. يعني من الموا 11 حتى لا فان ديال لي موا 10 ديال العام الجاي. دونك انت ملي كتحسب هذيك اللويي ملي كتانكيسي ملي كديكلاري داك البرودوي كديكلاري البرودوي كامل ولكن انت راه استفدتي غير يعني راه بحال دخلتي لك غير ديال الشهر ولكن هذوك الشهور الاخرين راه باقيين حتى العام الجاي. يعني هو واحد المدخول ولا واحد الربح ديال العام الجاي وانت مدخليه في هذا العام. يعني كيتسمى ان برودوي كونستاتي دافونس. يعني كنقصوه لك كنعتبروه ديدكسيون يعني برودوي نون امبوزابل. اذا اصدقائي هكذا كنكونوا خدينا واحد الفكره على لي ديدكسيون وعلى لي ريانتيغراسيون. دونك لي ريانتيغراسيون هما لي شارج نون ديدكتيبل و لي ديدكسيون هما لي برودوي نون امبوزابل. اذا غنرجعوا لا فورمول ديالنا كنقولوا بان الريزولتا فيسكال بروت هي الريزولتا كونطابل بلس لي ريانتيغراسيون موان لي ديدكسيون. وهاد الريزولتا فيسكال بروت كنحيدو منها لو روبور ديفيسيتير. لو روبور ديفيسيتير باش كيعطينا لو ريزولتا فيسكال نيت. دونك لونتربريز الا دارت ان ديفيسيت يعني كانت كتسمى ان ديفيسيت فيسكال. شنو هو امتى كيكون عندنا ان ديفيسيت فيسكال؟ ملي كيكون هاد لو ريزولتا فيسكال بروت انفيريور ا زيرو. ملي كيكون لو ريزولتا فيسكال بروت انفيريور ا زيرو يعني كيكون ملي كنحسبوا الريزولتا فيسكال بروت كتخرج لنا مثلا ناقص 400 ناقص 300. هذا ستان ديفيسيت. هاد لو ديفيسيت كاين فيه واحد لا بارتي ليي مع لامورتيسمون عندها علاقه بلامورتيسمون وواحد لا بارتي نون ليي مع لامورتيسمون. في هاد الحاله هاد لو ديفيسيت الشركه الدوله عطينا حق اننا نبقاو نقصوه. يعني العام الجاي الا جاب الله ودرنا واحد الريزولتا فيسكال بروت اللي هي بوزيتيف كبر من واحد يعني درنا ربح كنقصوا هذاك لو ديفيسيت. الا نقصنا هذاك لو ديفيسيت اللي كاين وبقى عندي الديفيسيت يعني واخا نقصناه بقى الديفيسيت كيبقى حتى العام اللي من وراه عاوتاني الا جاب الله ودرنا شي ريزولتا فيسكال بروت بوزيتيف كنقصوا منه داكشي اللي شاط. المهم كنبقاو كنقصوا غير هو ما كنديباسيوش 4 يعني هذاك لو روبور ديفيسيتير كيبقى يتنقص كل عام في لا ليميت
ديال 4 وشكون هو اللي كيبقى يتنقص في لا ليميت ديال 4 هذاك لو ديفيسيت اللي عنده علاقه اللي ما عندوش علاقه بلامورتيسمون. اما ملي كنساليو هذاك كنروبورتيو هذاك لو ديفيسيت اللي ما عندوش علاقه بلامورتيسمون كامل وكندخلوا لهذاك اللي عنده علاقه بلامورتيسمون هذاك كنبقاو روبورتيوه الى الابد، يعني ما كاينش ليميت حتى كنقاضيوه كامل وكن ابسوربيوه كامل. داكوغ دونك هادشي دابا راه غير تيوريك، في لي زيكزيرسيس غادي يبان لكم ان شاء الله. ولكن راه تبعتو معايا راه غادي تبان لكم مساله. غنشوفوا واحد ليكزامبل باش تفهموا اكثر. قالك au titre de l'exercice 2020 l'entreprise Sobita dégage un résultat comptable bénéficiaire. يعني هنا اش قلنا ريزولتا كونطابل، يعني هنا ريزولتا كونطابل داكشي اللي درنا في لا كونطابيليتي، يعني لي برودوي موان لي شارج، يعني ريزولتا كونطابل ديال 450 الف درهم. داكوغ لي زوتر انفورماسيون فيسكال سون كوم سوي. دونك المعلومات اللي عندها علاقه بلا فيسكاليتي اش عندنا شيفر دافير اور تاكس 3 مليون و500 الف درهم، عندنا برودوي اكسيسوار 250 الف درهم. برودوي اكسيسوار بحال ترونسبور يعني فورفيتير، بحال لوكاسيون شارج لوكاتيف، بحال اللي كنستافدوا منه حنا دي برودوي اكسيسوار. برودوي فينانسيي يعني ارباح ماليه القيمه ديالها 30 الف درهم، دون 12000 درهم دو ديفيدوند، يعني منها واحد 12 الف درهم ديفيدوند. شارج نون كورونت يعني عندي دي شارج اللي هي نون كورونت يعني غير اكسبسيونيل ما عندهاش علاقه بالاكتيفيتي برينسيبال دو لونتربريز اللي هي 230 الف درهم، منها 15 الف درهم دي سيبفونسيون يعني دعم ومنحه كتعطي لنا الدوله. قال لك بور لي شارج عندنا هادي راه غالطين، هادو راه برودوي نون كورونت، برودوي نون كورون ما علينا. بور لي شارج عندنا اشا دو مارشانديز سون فاكتور 9000 درهم، شرينا واحد لا مارشانديز ياك، ولكن حنا باقي ما توصلناش بلا فاكتور، باقي ما جاتناش واحد اون بيس جوستيفيكاتيف. اش قلنا parmi les conditions باش تكون عندي واحد لا شارج ديديكتيبل خاص تكون عندي لا كونطابيليزاسيون ولا جوستيفيكاسيون، يعني تكون عندي واحد لا فاكتور ولا واحد الوثيقه اللي كتبرر لي هذيك لا شارج. ودابا انا غير كنعطيكم ان كلان دوي وانتم غتفهموا. يعني شرينا واحد السلعه بلا فاكتوره 9000 درهم، بايمون دي زونورير دان افوكا 16000 درهم، يعني خلصنا الاتعاب ديال واحد المحامي ب 16000 درهم. بايمون دو سالير امسيو احمد ديريكتور جينيرال 90000 درهم، خلصنا يعني السالير الراتب ديال السي احمد هو المدير العام 90000 درهم. ديستريبيسيون او كليون دو 200 كادو بوبليسيتير دو 150 درهم لونيتي، يعني وزعنا دي كادو 200 كادو ولكن دي كادو بوبليسيتير يعني فيهم اللوغو ديال الشركه، فيهم لا مارك، فيهم السميه، والقيمه ديال كل واحد يعني 150 درهم لونيتي، كل كادو كيسوا 150 درهم. امورتيسمون دين فواتور دو توريزم يعني عندنا فواتور دو توريزم والامورتيسمون ديالها 75000 درهم، يعني الفالور دوريجين فوا لوطو فوا هادي عطانا 75000 درهم. بروفيزيون بور غارونتي دوني او كليون 10000 درهم. ريغلومون دو 2400 درهم داموند اي بيناليتي يعني واحد الخطيه واحد الغرامه بور انفراكسيون او كود دو لا سيركولاسيون، يعني درنا واحد المخالفه ديال قانون السير وجاتنا واحد الغرامه ديال 2400 درهم. و600 درهم هي ماجوراسيون بور بايمون تارديف دو لا تي في دو، يعني هذيك 600 درهم هي زياده تزادت علينا حيت تعطلنا ما خلصناش التي في، ما ديكلاريناش التي في للدوله في الوقت. كيف كتشوفوا هاد الغرامات وهاد المخالفات عندها علاقه مع الدوله يعني مع ليطا، حيت الغرامات ولا لي زانفراكسيون اللي كتكون عندها علاقه كتكون عندها كاركتير كوميرسيال يعني عندها علاقه مع لي فورنيسور ما خلصناهمش في الوقت، هادو عاديين جدا عندهم علاقه بالاكسبلوطاسيون وداخلين في لاكتيفيتي جاري بهم العمل يعني كيكونوا ديديكتيبل. ريغلومون اون اسبيس دون فاكتور دو فري دو مونطون ديال 9167 درهم اور تاكس. دونك خلصنا بالاسبيس يعني بالكاش بالفلوس واحد لا فاكتور
المونطون ديالها 9167 درهم. اش قلنا حنا؟ باننا في النهار ما خصناش نديباسيو 5000 درهم تي تي سي، وفي الشهر ما خصناش نديباسيو 50000 درهم. بايمون دي بريم داسيرونس في 8000 درهم. خلصنا دي بريم داسيرونس في، يعني داك السيد كيخلص واحد التأمين على راسو الا مات غتستافد منه الشركة. كونتراكتي على تيت دو ديريجون او بروفي دو لونتربريز. و 6000 درهم خلصناها على البيرسونيل ديالنا، يعني خلصنا واحد لاسيرونس على البيرسونيل ديالنا ديال 6000 درهم. اوكتروا دو دون باغ شيك بونكير، يعني عطينا واحد المنحة، واحد الهبة بالشيك ديال 23000 درهم لواحد لاسوسياسيون، واحد الجمعية غوكوني ديوتيليتي بيبليك. يعني 23000 درهم عطيناها لواحد الجمعية اللي معروفة عندها واحد ليتيليتي بيبليك، ما عندهاش واحد الهدف ربحي، يعني عندها واحد المنفعة عامة، تقدر تكون ديال السرطان ولا ديال السيدة ولا منظمة محمد الخامس. و 6000 درهم غير لي زوفر سوسيال دو لونتربريز، يعني 6000 درهم عندها علاقة بالأعمال الاجتماعية ديال الشركة، بحال مثلا الشركة عندها واحد الكلوب سبورتيف، عندها واحد الفريق تابع ليها كدعمو باش تدعم الرياضة والشباب، ولا باش تدعم الابتكار الى غير ذلك، غير لي زوفر سوسيال دو لونتربريز، يعني ماشي ما عندهاش واحد ليتيليتي بيبليك. قالك ترافاي افير، شنو غنديرو؟ sachant que l'entreprise Sobeta a réalisé au cours de l'exercice 2019 un résultat fiscal déficitaire. يعني قالك علما ان هاد لونتربريز سوبيطا خلال سنة 2019 دارت واحد الريزولطا فيسكال ديفيسيتير، يعني خسارة ديال 50000 درهم. يعني مني درنا الريزولطا كونطابل وزدنا لي ريانتيغراسيون ونقصنا لي ديدكسيون، خرجت لينا ناقص 50000، يعني خسارة. دونك هاد الخسارة حنا عارفين بانها نقدروا في 2020 الا كان عندي ربح، الا حسبنا داكشي ديال 2020 ولقينا ربح، راه غتدخل هاد 50000 مع الغوبور ديفيسيتير. داكوغ، قالك هاد 50000 منها واحد 20000 ديال لامورتيسمون، يعني 30000 نون لي على لامورتيسمون و 20000 لي على لامورتيسمون. قالك حسب ليا لو ريزولطا فيسكال نيت يعني دو ليكزيرسيس 2020. صافي. دونك كما تعلمنا وكما شفنا اش كنديرو؟ اول حاجه كنديرو calcul de résultat fiscal pour l'exercice 2020 de l'entreprise Sobita. كنديرو واحد طابلو اللي هو غيحدد لينا الريزولطا فيسكال. اولا اول حاجه كنبداو بها هي الريزولطا كونطابل. ريزولطا كونطابل كتكون بالبلوس، داكشي علاش حطوه هنا مع لي ريانتيغراسيون، حيت لي ريانتيغراسيون فيهم البلوس ولي ديدكسيون فيهم الموان. يعني ها القاعده باش ما تدوخوش، الريزولطا فيسكال بروت هي الريزولطا كونطابل بالبلوس بلوس لي ريانتيغراسيون موان لي ديدكسيون. هذا باش نحسبوا النيت كنقصوا لو روبور ديفيسيتير. اذا كنحطوا الريزولطا كونطابل ديالنا 450000 درهم، ها هي 450000 درهم الريزولطا كونطابل كيكونوا عاطينا لكم في ليكزامان. وشنو كنديروا؟ الشيفر دافير ما عندنا ما نقولوا فيه، سي ان برودوي امبوزابل، يعني اكسبتي فيسكال. قلنا لي برودوي اكسيسوار تا هما سو سون دي برودوي امبوزابل، يعني عادي ما غيتنقصوا، ما غيان افير. عندي هنا لي برودوي فينانسيي، لي برودوي فينانسيي تا هما امبوزابل، ولكن المشكل فين عندنا؟ في لي برودوي فينانسيي. لي برودوي فينانسيي عندنا 30000 درهم، غير هو قال لك 12000 درهم دو ديفيدوند. وحنا اش قلنا؟ قلنا هادوك لي ديفيدوند، قلنا لي ديفيدوند راه كتكون عليهم واحد 15% غوتوني على سورس، وهي ليبيغاتوار دو تو امبو. يعني هادوك لي ديفيدوند الا كانت، حيت هاد لا سوسيتي اصلا il va payer لياس، ما يمكنش تكون عندي لا دوبل امبوزيسيون، يعني هي غتمشي ليها واحد 15% غوتوني على سورس، وغنزيدوها حنا تخلص لياس على هاد الديفيدوند. لا، دونك هذيك راها كتحرك من لياس. دونك هذاك لو ديفيدوند ديال 12000 درهم كيتعتبر برودوي نو امبوزابل، يعني لونتربريز ما غاداش تحسب، ما غاداش تخلص عليه لياس، كيدخل مع لي ديدكسيون كيتنقص. دونك داكشي علاش شدينا هنا
Les produits financiers sont imposables sauf les dividendes qui sont exonérés car ils ont subi une retenue à la source de 15%. يعني les dividendes معفيين من الياس يعني محررين من الياس علاش لانهم اصلا من الاصل تخدات لينا منهم واحد 15% ديال الضريبه. داكوغ دونك هذيك 12000 ديال لي ديفيدوند كنحطوها مع لي ديدكسيون produits non imposables. Produits non courants moi ce sont des produits imposables عادي. دابا غنشوفوا les charges عندي achat de marchandises sans facture. يعني هنا اش قال لك شريت واحد لا مارشانديز sans facture. دونك اش قلنا بان واحد لا شارج باش تكون ديدكتيبل خاصها تكون كونطابيليزي ياك واش خاصها تكون جوستيفي يعني خاص يكونوا دي بياس جوستيفيكاتيف اللي كيبرروا ليا هاد لوبيراسيون. انا شريت السلعه ولكن بلا فاتوره سون فاكتور اذا ما كاينش واحد لا جوستيفيكاسيون اللي كتبرر ليا هاد لاشا. دونك ممكن ان السيد هذا يقول لك انا شريت مارشانديز هو ما شاري لا مارشانديز لا والو باغي يزيد في لي شارج. دونك باش ان هذيك لا شارج تكون ديدكتيبل ضروري خصنا لا فاكتور. دونك بويسكو عندنا هنا اشا د مارشانديز سون فاكتور اذا هذيك 9000 درهم غادي تعتبر من لي ريانتيغراسيون غنزيدوها. دونك عندنا اشا د مارشانديز سون فاكتور سي اون شارج نون ديدكتيبل غنزيدوها مع لي ريانتيغراسيون 9000 درهم. اونورير درنا فوكا شارج ديدكتيبل عادي. واحد لافوكا وقف معنا في شي نزاع ديال لا سوسيتي دونك لا شارج اي ديدكتيبل. salaire à monsieur Ahmed déductible car il s'agit d'un travail effectif. Donc monsieur Ahmed هو ديريكتور جينيرال في السوسيتي وهو كيخدم يعني كيخدم بصح كيخدم وكيعطي لي ديسيزيون وكياخد كيعطي لي دوردر وكياخد لي ديسيزيون وكيجيري. اذا هو سي ان ترافاي افيكتيف يعني هو فعلا كيخدم كاين ان ترافاي. اذا هذاك لو سالير كيكون ديدكتيبل. الا كان واحد السيد كياخد ان سالير وما كيخدمش ما كيدير والو كنجيب واحد الشخصيه شي موظف شبح ما كاينش في السوسيتي وكنفيرسيو ليه ان سالير. دونك هذا ان ترافاي نون افيكتيف. اذا هذيك الا كان عندكم شي اكزامان فيه شي موظف شبح يعني ما كيخدمش شي خدمه اللي كاينه واقعيه هذيك السالير ديالو كيتعتبر نون ديدكتيبل. اما في هذه الحاله سي ان ترافاي افيكتيف عادي. كادو بوبليسيتير شحال عندنا حنا من كادو؟ عندنا 200 كادو ولكن كل كادو شحال كيسوى 150 درهم. اذا كتلاحظوا بان لا فالور يونيتير ديال الكادو كبر من 100 درهم. واش قلنا حنا في لي ريانتيغراسيون une fois la valeur unitaire ديال الكادو بوبليسيتير كديباسي 100 درهم هذيك لا شارج كامله كتعتبر نون ديدكتيبل كنزيدوها مع لي ريانتيغراسيون. يعني هنا هو شحال سوسيتي شحال عطات من كادو؟ عطات 200 كادو عطات 200 كادو ب 150 درهم الكادو يعني شحال عندي واحد لا شارج ديال 30000 درهم. دونك شوف كنفوت 100 غير بدرهم غير 101 غير 102 صافي ديك لا شارج كتولي نون ديدكتيبل كنزيدوها مع لي ريانتيغراسيون. دونك هنا عندي ديك 30000 درهم نون ديدكتيبل يعني ديك 30000 درهم كامله داكوغ هاي 30000 درهم كتعتبر شارج نون ديدكتيبل لان كادو بوبليسيتير لا فالور يونيتي كديباسي 100 درهم تي تي سي بيان سور. L'amortissement d'une voiture de tourisme. Donc, voiture de tourisme. اش قلنا؟ voiture de tourisme من حق يعني دي فواتور اللي هما غاليين من حقنا نكونستاتيو يعني لا شارج ديال لامورتيسمون ولكن ا كونديسيون هو ان لا فالور دوريجين تي تي سي ما خصهاش ديباسي 300000 درهم. يعني لا فالور دوريجين تي تي سي ما خصهاش ديباسي 300000 درهم و لو طو ما خصوش يديباسي 20%. اذا شنو هو لو بلافون؟ لو بلافون هو
ديال l'amortissement لو بلافون اللي خصني ما نديباسيش هو 300,000 درهم. يعني يعني الماكسيموم ديال الفالور دوريجين تي تي سي فوا لو بلافون الماكسيموم ديال لو طو 20%. اذا لو بلافون اللي ما خصنيش نديباسي هو 60,000. 300,000 في 20% 60,000 درهم. دونك هذا هو السقف اللي ما جو دوا با ديباسي. هو هنا اش كيقول لي في ليكزيرسيس؟ كيقول لي بان لامورتيسمون ديال هاد الفواتور دو توريزم 75,000 درهم. يعني 75,000 درهم جي ديباسي هاد 60,000 درهم. جي ديباسي 60,000 درهم. دونك هاديك المونطون باش ديباسيت البلافون ديال 60,000 درهم اش كيتعتبر؟ كيتعتبر شارج نون ديدكتيبل. يعني غادي ندير 75,000 يعني ديك ديال المونطون ديال لامورتيسمون اللي درت لهاديك لا فواتور دو توريزم كنقص منها لو بلافون. يعني 300,000 درهم ديال الفالور دوريجين ماكسيمال فوا لو طو ماكسيموم ديال 20%. يعني هي 60,000. دونك هاديك 15,000 سي اون شارج نون ديدكتيبل كنزيدها مع لي ريانتيغراسيون. داكوغ. بروفيزيون بور غارونتي. اش قلنا على بروفيزيون بور غارونتي؟ الى رجعتو هنايا قال لك اسيدي دوتاسيون بور دي ريسك اسيورابل. يعني واحد لو ريسك اللي كاين عليه واحد لاسيونس، كاين عليه واحد لا غارونتي، كاين عليه واحد الضمان، وكتجي انت كدير عليه اون بروفيزيون. دونك الا كان واحد لو ريسك اللي اسيورابل يعني مؤمن عليه، كاين عليه اون غارونتي ودرتي عليه انت شي بروفيزيون، فهاديك البروفيزيون كتعتبر نون ديدكتيبل. دونك هنا اش قال لك؟ قال لك بروفيزيون بور غارونتي دوني او كليون. يعني انت اصلا عاطيهم دي غارونتي، عاطيهم دي غارونتي ومدير عليهم دي بروفيزيون. نو نو، يعني انت كدير في القوالب باغي تزيد لا شارج. اذا هنا هذيك البروفيزيون على شي حاجه غارونتي ولا شي حاجه اسيوري كتعتبر نون ديدكتيبل. يعني كنزيدوها مع لي ريانتيغراسيون شارج نون ديدكتيبل. قالك هنا دي فري جينيرو بايي اون اسبيس. دونك هنا شحال خلصنا بالاسبيس؟ شحال خلصنا بالاسبيس؟ شحال خلصنا بالاسبيس؟ خلصنا مونطون اور تاكس 9,167 درهم. مونطون اور تاكس 9,167 درهم. دونك 9,167 درهم. دونك حنا شحال ما خصناش نديباسيو التي تي سي؟ اللي ما خصناش نديباسيو التي تي سي هو 5,000. هو 5,000 درهم كون دوا با ديباسي التي تي سي. دونك الا بغينا نعرفو المونطون اور تاكس كنقسمو على 1.2 اللي هي كنقسمو على 1.2. داكوغ. دونك كنقسمو على 1.2. دونك الا قسمنا هاد 5,000 على 1.2 يعني تقريبا غتخرج لكم 4,167. هما دارو غير اغوندي. غنديرو 5,000 قسمة 1.2 يعني 4,166.666. دونك هما ايزون اغوندو دارو واحد لاغونديسمون. دونك نتوما على حساب البروف ديالكم، يعني الا خرجت لكم الفيرغول خليو الفيرغول. هما راه هاد 4,166 فاصلة هادي ردوها 4,167. يعني غير هادي ردوها تي تي سي. داكوغ. يعني شنو دارو؟ يعني شدو هاد المونطون هذا اللي هو اور تاكس 9,167 نقصو منو هاد لو مونطون كون دوا با ديباسي اور تاكس في النهار ديال 4,167 خرجت ليهم 5,000. حيت لو بلافون اللي عندنا اور تاكس هو 4,167. يعني لو بلافون تي تي سي هو 5,000. يعني حتى الا درنا الا درنا 9,000 الا درنا 9,167 مضروبة في 1.2 ناقص 5,000. داكوغ
هذاك لو مونطون داكوغ. دونك هما شافوا المونطون اور طاكس حيت غنخلصو اور طاكس، هاديك لا شارج غادا تخلص اور طاكس. دونك كون كانت هاديك لا شارج خصها تخلص تي تي سي غنقارنو تي تي سي، مي بويسكو هاديك لا شارج غادا تخلص اور طاكس غنقارنو اور طاكس، حيت هما اش قالوا لينا espèce d'une facture de frais d'un montant hors taxe. دونك شدو هذاك لو بلافون اللي ما خصناش نديباسيو في النهار، قسموه على 1.2 باش عطاهم المونطون اور طاكس 4167، وشدو داكشي اللي خلص. دونك البلافون هو هذا، شدو هذيك 9167 نقصوا منها هاد البلافون عطاتهم هاد لو مونطون ديال 5000. هذا سي اون شارج نون ديديكسيبل ا ريانتيغري، حيت القانون قال لك ما خاصكش تخلص بالكاش اكثر من 5000 درهم تي تي سي. داكوغ. عندنا ايضا هاد فوالا هاد لي زاموند، يعني اموند، غرامه ماليه خلصناها حيت خالفنا قانون الطرق، وعندنا واحد الزياده تزادت علينا حيت ما تعطلنا ما خلصناش التيفيا. اذا هادو كما قلنا لي زاموند لي بيناليتي اي ماجوراسيون مع الدوله كيتعتبروا شارج نون ديديكسيبل، كيتزادوا في لي ريانتيغراسيون. اذا نشدو هاد 2400 زائد 600 هي 3000 شارج نون ديديكتيبل، يعني شارج نون ديديكتيبل كتزاد مع لي ريانتيغراسيون. اش عندنا عاوتاني؟ عندنا بريم كونتراكتي سور لا تيت دو ديريجون. اش قلنا عليها هادي؟ اش قلنا عليها؟ قلنا لي بريم داسيرونس في يعني اللي كيكونوا à la tête du dirigeant au profit de l'entreprise كيكونوا à réintégrer، يعني non déductible كنحطوها 8000 درهم. وبالنسبه لهذيك 6000 درهم اللي درناها كونتراكتي او بروفي دو بيرسونيل، هذيك ماشي مشكل كتكون ديدكتيبل عاديه. يعني prime contractée au profit de personnel charge déductible، يعني عادي. ولكن اللي هي نون ديدكتيبل هي هذيك البريم داسيرونس في اللي كتخلص على لا تيت ديال لو ديريجون او بروفي دو لونتربريز، يعني نهار كيموت هذاك السيد المسير ديال الشركه لونتربريز اللي غتستافد من واحد التعويض صافي. دون octroyé à l'association. دونك هنا اش قالوا لينا؟ قال لك اسيدي بان عندنا واحد لو دون ديال 23000 درهم ا ان اسوسياسيون ريكونو ديتيليتي بوبليك. دونك الا كنت غنعطي واحد الهبه لواحد الجمعيه ولا ياك لواحد الجمعيه ولا واحد المنظمه اللي معروفه بان ذات اهميه عموميه، يعني بحال مثلا الجمعيات ديال محاربه السيده، الجمعيات ديال محاربه السرطان، جمعيه يعني مؤسسه محمد الخامس للتضامن، هادو كيكونوا ريكونو دوتيليتي بوبليك. دونك هادو عطيهم شحال ما بغيتي لان عندهم هدف غير ربحي، هما كيخدموا الصالح العام، اعطيهم شحال ما بغيتي سون ليميت، يعني سون بلافون. اذا عطيهم شحال ما بغيتي سون بلافون، يعني هاد 23000 درهم كلها ديدكتيبل عادي جدا، يعني دون اوكتروي à l'association charge déductible sans limite. علاش؟ حيت كتكون ريكوني ديتيليتي بوبليك في الصالح العام. عطيتكم دي زيكزامبل، يعني حتى لا قالوا ما قالوش لكم مثلا في شي اكزامان ما قالوش لكم ريكوني ديتيليتي بوبليك، قالوا لكم دون اوكتروي واحد لاسوسياسيون ديال ليت كونتر لو سيدا ولا كونسير ولا جمعيه محمد الخامس للتضامن، غتعتبروها ديدكتيبل سون ليميت. الا قالوا لكم ريكونو ديتيليتي بوبليك راه غتعتبروها عاوتاني شارج ديدكتيبل سون ليميت. راه ليا هذيك الاخرى قال لك 6000 درهم aux œuvres sociales de l'entreprise. اذا شنو قلنا على لي زوفر سوسيال؟ خاص المونطون ديال هذوك لي زوفر سوسيال ما ديباسيس 2% من الشيفر دافير اور طاكس، ما ديباسيس 2% من الشيفر دافير اور طاكس. الا ديباسا 2% من الشيفر دافير اور طاكس، هذاك الشيء بشحال ديباسا كيتعتبر شارج نون ديدكتيبل. دونك غنشوفوا حنايا هو شحال عطى هو عطى 6000 درهم، وحنا شحال عندنا في الشيفر دافير اور طاكس؟ 3,500,000 يعني غنشدو 3,500,000
ألف 3,500,000 3,500,000 غنضربها في جوج وغنقسمها على 1000 صافي. نضربها في جوج ونقسمها على 1000 يعني الشيفر دافير نضرب في جوج من 1000 هي شحال؟ هي 7000. دونك جوج في 1000 من الشيفر دافير اور طاكس هي 7000. وهو شحال عطا؟ يعني عطا غير 6000 لهاد لي زوفر سوسيال. يعني 6000 ما ديباساش ليا 7000 يعني ما ديباساش ليا جوج في 1000 من الشيفر دافير. اذا عادي غتكون شارج ديديكتيبل ما كاين حتى شي مشكل. كيف كتشوفوا هنايا دون اوكترويي او زوفر سوسيال شارج ديديكتيبل دون لا ليميت ديال جوج في 1000 من الشيفر دافير. دونك ملي شدينا الشيفر دافير 3,500,000 وضربناها في جوج من 1000 عطاتنا 7000 عادي. وهو عطا غير 6000 يعني ما ديباساش هاد المونطون. الا جاب الله مثلا عطا 8000 اش غادي يكون عندي؟ غتكون ديك 8000 كديباسي هاد 7000 وبالتالي هذيك 1000 اللي زايده غنحطوها مع لي ريانتيغراسيون صافي. دابا هنا غنديرو الطوطال ديال لي ريانتيغراسيون زائد الريزولطا كونطابل غيعطينا 530,000 درهم. يعني غد هادي زائد هادي زائد هادي زائد هادي يعطيك 530,000 درهم. والطوطال ديال لي ديديكسيون اللي غيتناقصو هما غير كاين عندي غير 12,000. دونك غادي دير هاد لي ريانتيغراسيون موان لي ديديكسيون لي ريانتيغراسيون بما فيهم الريزولطا كونطابل. نتوما خدموا بالطريقه كيفاش كيوريكم البروف. المهم دابا راكم فهمتوا لي ميكانيزم فهمتي. يعني كان البروف ديالكم كيخدم بلا فورمول يعني جمعوا ليه الريزولطا كونطابل بوحدها وزيدوا لي ريانتيغراسيون بوحدهم موان لي ديديكسيون. المهم هذه هي لا ميثود. غديروا 530,000 درهم ناقص 12,000 هي 518,000. دونك هذه هي الريزولطا فيسكال بروت. يعني هذه هي الريزولطا فيسكال بروت. ريزولطا فيسكال بروت فيها الريزولطا كونطابل زائد لي ريانتيغراسيون موان لي ديديكسيون. يعني ريزولطا فيسكال بروت. دونك اشنو كنديرو؟ كنقصو منها لو ديفيسيت اللي عندنا حنايا. شحال عندنا 50,000 فيه بارتي عندها علاقه بلا مورتيسمون ديال 20,000 وبارتي ما عندهاش علاقه بلا مورتيسمون ديال 30,000. يعني اول حاجه كنقصوها هي هذيك لو روبور دو ديفيسيت ديال ليكزيرسيس 2019 يعني الخساره. يعني هذاك المونطون ديال الديفيسيت فيسكال اللي كان عندنا في 2019 اللي هو امورتيسمون ديال 30,000. يعني غيعطينا الريزولطا فيسكال مني حيدنا لو ديفيسيت اور امورتيسمون. حيت كنبقاو نحيدو هذاك لو ديفيسيت اور امورتيسمون لمده 4 سنين عاد باش كنوقفو وكتخرج لينا الريزولطا فيسكال ابخي امبوتاسيون دو ديفيسيت اور امورتيسمون. في هاد الحاله 488,000 عاد باش كنشوفو هذاك لو روبور ديال الديفيسيت ديال اللي عنده علاقه بالامورتيسمون كنبقاو نقصوه سون ليميت حتى كيتقاضى. دونك غنحيدو 20,000 ديال الديفيسيت اللي عنده علاقه بالامورتيسمون وغادي يبقى لينا ريزولطا فيسكال نيت ديال 468,000 درهم. دونك هذا الريزولطا فيسكال نيت. هذا لو ريزولطا فيسكال نيت هو لو مونطون سور لوكيل اون فا ابليكي هذاك الطريف ديال الضريبه. دونك كنتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الكا من هذا ليكزيرسيس. بالتوفيق والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.